Hallo schön, hier ist Frau Nura. Willkommen in meinem Kanal. اهلا وسهلا بيك في قناتي. لو انت اول مره بتشوفني ما تنساش تشترك في القناه وتفعل الجرس عشان تشوف كل جديد. يلا بينا نبدا الدرس التاني من سلسله يلا نتعلم نتكلم الماني. طيب احنا كنا اول حاجه خلصناها في الدرس الاول وهي ازاي نعرف نفسي عن طريق اسمي النعم، الهيركونفت منشئي والالت عمري. النهارده هنتعلم مع بعض هنكملهم. الفون اوت وهو المكان اللي انا ساكن فيه مسكني. طيب زي ما اتفقنا ان احنا عندنا طريقه رسميه للسؤال وطريقه غير رسميه. خلينا نقرا الطريقه الرسميه. wo wohnen Sie مره كمان. wo wohnen Sie يعني حضرتك عايش فين. wo leben Sie تمام، نفس المعنى. هو المعنى الأدق يعني wohnen يعني يسكن وليبن يعني يعيش. تمام. طب أنا يا فغاو أسأل إيه؟ اسأل اللي أنت عاوزه، الاتنين عندهم نفس المعنى. تمام. طيب الطريقة الغير رسمية wo wohnst du يعني أين تسكن أنت. wo نقسمها wohnst du أو wo liebst du. طيب خلينا نقراهم مرة كمان. wo wohnen Sie انت اصلا دلوقتي بتسمعني وبتكرر ورايا. wo leben Sie يبقى انا هقولهم بسرعة. wo wohnen Sie wo leben Sie. طيب الطريقة غير رسمية wo wohnst du او wo liebst du. تمام. الرد هنا بيكون ich wohne in يعني ايه ich انا. wohne اسكن in مثلا الكسندريا اسكندريه، كايرو القاهره. تمام. او اقول ich lebe in كايرو. تمام. طيب وده كان الجزء الاول بتاع الفون اوت. دلوقتي هنتعلم مع بعض الوظائف. لازم ان احنا نعرفهم علشان لما حد يقول لي انت بتشتغل ايه، وده اللي هنتعلمه مع بعض النهارده في الدرس دوت، اعرف ارد عليه. فخلينا ناخد الوظائف بالمذكر وبالمؤنث، وهنتعلم كمان ازاي ان نحول الوظيفه من مذكر لمؤنث بكل سهوله. طيب اول حاجه احنا عارفين ان الاداه بتاعت المذكر هي دير. تمام. واداه المؤنث هي دي. تمام. طيب اول حاجه دي بخوفه يعني الوظائف. المذكر اول وظيفه معانا ده انجينير، دي انجينيرن. انجينير يعني مهندس، ودي انجينيرن مهندسه. زي ما لاحظنا ازاي ان انا احول الوظيفه من مذكر من مهندس لمهندسه. كل اللي انا بعمله ان انا بخلي اداه التعريف اللي هي الالف واللام في اللغه العربيه المذكره بتاعتي هنا بخليها دي بتبقى مؤنثه. ده رقم واحد. رقم اتنين بحط اضافه صغيره وهي الاي ان. تمام. اي ان اهو die Wechselung von maskulin zu feminin nur bei der Artikel und die Endung. عشان اغير من مذكر لمؤنث كل اللي انا بعمله ان انا بغير في الارتيكل اللي هو الاداه الف واللام، والاندونج النهايه بحط زياده الفوت كلمه والنهايه زي ما انت شايف كده. طيب يلا نكمل. دير ميشيترونيكا الميكانيكي، دي ميشيترونيكرين الميكانيكيه. der Schauspieler Schauspieler يعني ممثل. die Schauspielerin ممثلة. der Student يعني طالب. die Studentin طالبة. خلي بالكم student بيبقى طالب في الجامعة فقط لا غير. der Schule أو die Schülerin. طب يعني ايه شولة؟ يعني تلميذ أو تلميذة. der Lehrer مدرس. die Lehrerin مدرسة. der Journalist صحفي. die Journalistin صحفية. der Buchhalter محاسب. die Buchhalterin محاسبة. der Friseur يعني حلاق. die Friseurin كوافيرة للسيدات، أي حلاقة للسيدات.
Der Architekt مهندس معماري. Die Architektin مهندسة معمارية. Der Lehrer مدرس. Die Lehrerin مدرسة. Der Arzt طبيب. Die Ärztin. خلي بالكم ناخد بالنا من حاجة صغيرة هنا. احنا قلنا عشان اغير من مذكر لمؤنث كل اللي بعمله انا بغير الأداة وبحط النهاية بتاعتي. هنا في استثناء ان الآ بتبقى ايه umlaut. تمام. Arzt. Die Ärztin. اوكي. die Ärztin. der Arzt. die Ärztin. طيب بعد كده الطبيب الطبيبة. der Verkäufer البائع. der Verkäufer. die Verkäuferin البائعة. der Kellner يعني الجرسون. die Kellnerin الجرسونة. طيب احنا كده اخدنا اغلب الوظائف باللغة الألمانية سواء كانت للمذكر او للمؤنث وتعلمنا مع بعض ازاي نغيرها من مذكر لمؤنث. طبعا انا ممكن اقراها اكتر من مرة بس عشان وقت الفيديو وعشان اقدر اشرح لكم معلومات اكتر واكتر. فانت لو في كلمة حسيت ان فيها صعوبة في النطق انت كل اللي ممكن تعمله ان انت توقف تسمعها مرة واثنين وثلاثة وتحاول تكررها ورايا. لو في وظيفة انا ما ذكرتهاش كل اللي عليك تعمله انك تكتب لي كومنت باسم الوظيفة باللغة العربية او بالانجلش وانا هقول لك معناها ايه بالالماني. وممكن لو عدد الوظائف دول كانوا كتير هعمل فيديو تاني هقرأ فيهم الوظائف دي. تمام. طيب احنا دلوقتي اتعلمنا مع بعض اغلب الوظائف اللي موجودة. خلينا بقى نعرف مع بعض ازاي اسأل حد عن وظيفته. طيب عشان اسألك بتشتغل ايه في اكتر من طريقة. تمام. قصدك الطريقه الرسميه والغير رسميه؟ لا، ما هو ده حاجه مفروغ منها. فاي حاجه في الالماني انا عندي اسلوب ان انا اتكلم مع حد بطريقه رسميه وبطريقه غير رسميه ولكن اقصد في السؤال ذات نفسه. طيب تعال نشوف. ممكن اقول لحد was sind Sie von Beruf. مره كمان was sind Sie von Beruf يعني ماذا تعمل انت. او was machen Sie beruflich ايه حاجة انت بروفيشنال فيها ايه حاجة انت محترفها. was machen Sie beruflich. نكررهم تاني مع بعض. was sind Sie von Beruf. تاني حاجة was machen Sie beruflich. طيب نيجي عند بقى الغير رسمي. was bist du von Beruf. was machst du beruflich. مرة كمان was bist du von Beruf تشتغلي. was machst du beruflich انت بروفيشنال في ايه. طيب الردود ودي حاجة مهمة جدا. طيب بس قبل ما اقول الردود في حاجة ممكن حد تاخده في دماغه. طب ما ليه ما اقولش مثلا انت بتشتغل ايه عادي was arbeiten Sie. تمام ممكن تقولها هي مش غلط ولكن يعني احنا دايما بنسال بالاسئله دي ولكن برضو خليني ان احنا لو انا هسال دلوقتي اهو ممكن اقول لحد was arbeiten Sie يعني ماذا تعمل عادي خالص. ممكن اقول بطريقه غير رسميه was arbeitest du. was arbeitest du ماذا تعمل. طيب خلينا متفقين ان انا عندي كذا رد ممكن ارد بيه. ماشي. الرد الاول بيقول ich bin Lehrerin von Beruf. أنا وظيفتي مدرسة. يبقى بقول ich bin أنا أكون وأقول الوظيفة بتاعتي von Beruf. تمام. ich arbeite alles أنا أعمل Lehrerin كمدرسة by مثلا ممكن نقول by Technikfirma zum Beispiel مثلا شركة التكنيك. أو ممكن أقول by اي فعمة اي حاجة ممكن اقولها. ممكن نقول بايشبيل. خلينا ناخد مثلا اهو. ممكن اقول ich arbeite alles مثلا Buchhalterin على سبيل المثال. خلينا ناخد امثلة. باي دي فيرما انا بشتغل محاسبة في الشركة دي. هنا برضو قلنا نغير نخليها ليغرين. ماشي. طيب ich habe einen Job ما بقولش يوب بقول job. احنا كلنا عارفين ان اليوت ان الحرف ده بيتقرا ي
تمام. ولكن انا بقولها job عادي زي في الانجليش. ليه؟ عشان هي الكلمة متاخدة من اللغة الانجليزية، فاحنا بننطقها job عادي. ich habe einen Job alles، واكتب الكلام Lehrerin او Kursleiterin. Kursleiterin يعني محاضرة instructor. طيب ich mache eine Ausbildung alles. طيب انا بعمل Ausbildung طيب الاوسبيلدونج هو تدريب مهني، تمام. وهو بيبقى مدته في المانيا من سنه ل3 سنين على حسب التخصص اللي انا بختاره. او ich mache ein Praktikum باي Praktikum هو التريننج عادي بتاعنا. ممكن بقى اقول باي مثلا اكتب الفيرم اكس دي فيرم. عايزين برضو نطلع بمعلومتين مفيدين من الكلام ده. احنا هنقعد نحفظ جمل بس؟ لا، انا لازم ابقى فاهم تكوين الجمله بيتكون ازاي. ولو انت لسه لحد دلوقتي متعرفش تكوين الجمل ازاي في اللغه الالمانيه، فانت محتاج تشوف الفيديو اللي موجود في سلسله المستوى الاول لتعلم اللغه الالمانيه A1. ولكن خلينا نرجع لمعلومتنا دلوقتي. المعلومه بتاعت النهارده بتقول ايه الفرق ما بين حرف الجر alles وباي. زي ما لاحظتوا كده أليس يعني كا وبيجي بعديها الوظيفة، ولكن باي معناها بي وبيجي بعديها اسم المكان اللي أنا بشتغل فيه، بيجي بعديها اوت مكان. تمام. أنا هقف لحد هنا النهاردة، أشوفكم في فيديو تاني. تشوس und bis bald.